كمل. مبسوط؟ عمال نطلع من الخارج. زي التلوين. أول إشي نمسك الراس، نسحب العرق بين إصبعين، نخلي آخر ورقتين إلى موسخات، وبعدين نرجع للراس ونفرطه. بنغسله، بننقعه في المي وبنمعمشه مليح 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 من كل الرمل والوسخ اللي فيه، خليه ينزل في المي. بعدها بنكيمه، بنعصره مليح مليح من المي اللي فيه عشان ما تأثرش على العجينة تبعيتنا. الزعتر نمعشه مليح في المي وننشفه في ايدنا بنعصره، نفرضه على بشكير يتنشف. كيلو طحين أبيض، نص كيلو 500 جرام طحين قمح ملان، 30 جرام ملح، 15 جرام خميرة، كوب ونص لبن يوغورت، 600 مل ماي، كوب ونص زيت عباد الشمس. نخلط حتى نحصل على عجينة متماسكة. عجينة ساعة تخمر، قاعدة بتخمر، ونفرم بصل جدا ناعم ناعم ناعم، 100 جرام. بعمل شكفهن شكف 100 جرام، نفتح الشكفة يطلع لبرا، يطلع جوا برا جوا برا جوا، تصير شكل طابة. نسحبها، مندورها، منكورها، بعدين بنجيبها على الطحين، نحط عليها طحين كل جهات، نحطها تخمر عند خواتها أخرى نص ساعة. لازم شو تصير. حط على البصل زيت ملح، اي نعم.
صحيح؟ الحركة.